بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والتين والزيتون والتين والزيتون والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين وطور سينين وطور سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين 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 لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم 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 ثم رددناه أسفل سافلين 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 إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين